إذا واحد السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء، مشاهدينا الأفاضل، مرحبا بكم في القناة ومرحبا بكل متتبع جديد وكل متتبعة جديدة. إذا كيف ما كتعرفوا أن اليوتيوب دائما كيحط تحديثات، دائما تيدير واحد المجموعة ديال التحديثات والتعديلات للشركة ديال اليوتيوب. إذا اليوم إن شاء الله جيناكم باش نخبركم بواحد الخبر اللي هو في الحقيقة ممكن أنه يكون خبر مفرح لبعض الناس، وممكن أنه يكون خبر محزن لبعض الناس الآخرين. إذا القانون اللي جابته اليوتيوب مؤخرا هو قانون فعلا قانون جميل جدا في الحقيقة. هذا كتأييد ديالي شخصي. هذا القانون هذا كيوضعك انت كمنشئ محتوى في واحد القالب اللي هو كيتسمى قالب الحماية. شنو هذه الحماية وكيفاش كتدار هذه الحماية وكيفاش كتخدم هذه الحماية هذه؟ اذا كاين مجموعه ديال الاسئله ان شاء الله اللي غادي نجاوبكم عليها. اذا السؤال الاول، ما هو هذا القانون؟ شكون هو هذا القانون هذا؟ السؤال الثاني، كيفاش غادي نتعاملوا مع هذا القانون هذا؟ السؤال الثالث، كيفاش غادي نتعامل كمنشئ محتوى مع هذا القانون هذا؟ السؤال الرابع، شكون هما الناس اللي كيستهدف بالضبط هذا القانون الجديد؟ السؤال الخامس، واش هذا القانون اللي وضعته الشركه ديال اليوتيوب كيمس جميع منشئي المحتوى؟ بموجب اتفاقية الفيدرالية اللي كتواجد في أمريكا، دارت واحد اتفاقية مع الشركة ديال اليوتيوب باش أنهم يحميو هاد يحميو الأطفال في اليوتيوب. كيفاش أنه اليوتيوب غادي يقوم بحماية الأطفال في اليوتيوب؟ إذا اليوتيوب أو الفيدرالية الأمريكية دارت هذا القانون هذا اللي هو كوبا، اللي كيتسمى باللغة العربية بحماية خصوصية الطفل عبر الانترنت. اذا الطفل كيف ما كتعرفوا انه كيشاهد اليوتيوب، كيشاهد حتى هو مجموعه ديال الحلقات، مجموعه ديال الدروس، مجموعه ديال الفيديوهات. هاد الفيديوهات هادو ممكن انهم تكون فيهم واحد اللقطه اللي كتخالف القوانين ديال اليوتيوب وكتقيس الخصوصيات ديال الطفل. شكون هو هذا القانون هذا؟ هذا القانون هذا اللي وضعته الشركه ديال اليوتيوب هو قانون كيحمي الطفل ما تمسش الخصوصيات ديالو. وفي بعض الاحيان كاينين شي فيديوهات اللي كيقيسوا الخصوصيات او كيقيسوا الطفل وكيأثروا عليه. دونك اليوتيوب دارت هذا القانون هذا باش يحميو الاطفال وباش يحميو ايضا منشئي المحتوى في الشركه ديال اليوتيوب. اذا هذا القانون الجديد كيخدم بواحد العمليه حاليا اوتوماتيك ولا مانويل، يدويه ولا تلقائيه. منشئ المحتوى بالشخص ديالو هو اللي خصو يمشي الفيديوهات اللي حاط في اليوتيوب ويمشي يدير لهم تحديد باش انه يحمي الفيديوهات ديالو، وباش انه يقول للشركه ديال اليوتيوب بان هذا الفيديو هذا مخصص للطفل، باش هما يقوموا بالواجب ديالهم من اجل حمايه القناه ديالهم. اما بالنسبه للجهه الاوتوماتيكيه فاليوتيوب ضروري ما غادي يدير واحد البرنامج ولا واحد السيستم ولا واحد السياسه اللي غادي تقوم بالتحديد هاد الفيديوهات هادو اللي مختصين للاطفال. غادي تقوم ان شاء الله الشركه ديال اليوتيوب بوضع هاد البرنامج هذا اللي كيقوم اوتوماتيك باش يحدد لك الفيديو ويوريك الفيديو اللي مديور من اجل الطفل. اشنو خاصك دير انت كمنشئ محتوى؟ اولا خاصك تحمي بعد انت نفسك باش انك تحمي الغير. الاخير الشركه ديال اليوتيوب كتقوم بالحمايه ديالك. ومن هذا المنبر هذا كنبغي نوجه رساله لاي واحد كيقوم باعمال بعيد كامل البعد على كيقيس الاطفال في الفيديوهات ديالو، كيقوم في الشروحات او لا في الالقاء ديال الفيديوهات ديالو. كيف ما كان النوع ديال الفيديو ديالك، الا كان الفيديو ديالك ما تيقيش الفئه الصغرى او الاطفال، فكن على يقين بانك انت ما عندك شي علاقه بهذا كوبا هذا. ولكن خاصك تعرف شكون هو كوبا، ومن الضروري ايضا انك تعرف هذا القانون الجديد علاش تدار وكيفاش انه توضع في الشركه ديال اليوتيوب. اي واحد كيقوم بمونتاج ديال الفيديوهات اللي كيمسوا بالطفل انه يكون حذر جدا، ويكون حذر جدا بزاف. الخطره كنقول لكم هذه الكلمه هذه وتنعاودها، كونوا حذرين بزاف وخاصكم تخبروا الشركه ديال اليوتيوب بان هذا الفيديو هذا مخصص للاطفال وفيه لقطات كتقيس الاطفال،
خصكم تقولوا للشركه ديال اليوتيوب بان هذا الفيديو هذا في الاعدادات ديالكم، يعني في كرييت ستوديو غادي تكون تما واحد البوطونه اللي كتقول لاصحاب اليوتيوب بان هذا الفيديو او لا هذا المنشأ هذا دار من اجل الطفل، باش هكا انك تحمي راسك وتحمي القناه ديالك من اي خطر او من اي تهديد. هذا القانون هذا كيمس الجميع ولا لا؟ الشركه ديال اليوتيوب كيف ما كتعرفوا دارت هذا القانون هذا للجميع، يعني من خلال الرساله اللي كتظهر في الشاشه اللي غادي نشاركها معكم. الشركه كتقول ان هذا الشيء مهم بزاف لاي منشئ محتوى. انت منشئ محتوى، فهذا الميساج هذا لازم عليك انك تعرفه ولا لازم عليك انك تخدم به. فوقاش غادي تخدم به؟ الا كنت واحد الانسان اللي كيوضع يعني الفيديوهات وكتمس بهم الاطفال ولا فيهم لقطات يعني ممكن انه تضر يعني بالطفل، اذا خصك هاد الفيديوهات هادو انك تقول لليوتيوب ان هذا الفيديو مختص للاطفال باش يكون يعني واحد النوع د الحمايه للقناه ديالك. هذا الشيء خطير الاخوان، يعني ما نستهنوش به. راه ممكن توصل للمحاكمه انك يعني تتابع قضائيا الا كان الفيديو ديالك يعني كيمس بالطفل او لا كيهدد الخصوصيات ديال الطفل وما درتيش هذا القانون هذا ويعني وما طبقتيش هذا القانون، فانك يعني كتكون في هذه المرحله هذه كتلمس الخطر، يعني وكتكون في المرحله ديال 90% ديال ان القناه ديالك انها ممكن تحذف، ممكن الفيديو ديالك يتحذف بصفه نهائيه، ممكن يعني تكون متابعه من طرف اليوتيوب. دائما كيلفتوا الانتباه ليك وغادي تكون يعني تحت المراقبه ديال الشركه ديال اليوتيوب باش تخطاو هاد المشاكل هادو ديال هاد القانون الجديد ديال كوبا ديال Children Online Privacy Protection Act. يعني تقوموا بحمايه ديال الانفس ديالكم وتمشي القناه ديالكم مزيان. يعني راه ما كنتمناو لاي واحد يعني القناه ديالو تمشي مزيان، وكنتمناو لاي واحد ما يوقعش في هذا المشكل ديال هذا القانون الجديد اللي وضعته الشركه ديال اليوتيوب. وفي الحقيقه اليوتيوب راه دائما تيبغي يعني انه يطور يعني هذه الشركه هذه وكيوضع عليها تحديثات، لحقاش الاخوان كيف ما كتعرفوا انه كاينين شي بعض الناس كيوضعوا الفيديوهات اللي يعني غير عشوائيه هكاك، تيلقى الفيديو تيصور تيهز الكاميرا تيصور وتيحط الفيديو بلا مونتاج بلا اي يعني مراقبه بلا اي يلاحظ شنو اللي كاين في الفيديو، الكلمات اللي كيتوضعوا في هذا الفيديو هذا ولا كيتسمعوا، يعني غير كيجي تيحط الفيديو هكاك في اليوتيوب يعني ما شغلوش هو. دونك بحال هذا النوع ديال هاد الناس هادو علاش دار هذا القانون هذا؟ الا كنتي واحد الانسان اللي مهتم يعني بانشاء واحد المحتوى اللي هو جيد وحسن في اليوتيوب، فالشركه ديال اليوتيوب اكيد انها غادي تعاونك وغادي تدعمك باش انك تزيد لقدام وتحسن في المستوى ديالك. اما بالنسبه للناس اللي كيحطوا الفيديوهات غير عشوائيا هكاك، اما العري اما الصراعات اما يعني الفيديو تكون فيه يعني واحد تحريض ولا شي عنف ولا شي حاجه، فالقانون ديال اليوتيوب كيصرم القانون ديالو من اجل هاد الاشخاص هادو اللي كيوضعوا الفيديوهات. اذا كنتمنى ان شاء الله من هذه الحلقه انك تكون يعني استفدتي فيها، نتمنى انك توضع التعليق ديالك وتشترك معنا في القناه وتوضع زر الجيم ان شاء الله باش اننا نزيدوا نزعموا اننا نحط لكم من جديد من هنا لقدام. اذا تبارك الله عليكم وتحياتي والله يعاونكم.